السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير، صحة جيدة. كدايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير كاملين. يلا تشوفوا معايا هذا المحل، هذا محل زوين. اي حاجة بغيتيها كاينه، وما شاء الله عامر عامر عامر. اي حاجة سولتي فيها تلقاها. كاين الناس ردوا لك البان وشنو بغيتي، شنو خاص، اشنو ما عرفتيش شي منتوج يقول لك اشنو هو. ما عجبني الصراحة، عجبني هذا المحل، وانا اللي عجبني فيه كلشي كاين، والثمن الثمن ديال المنتوجات كاملين عجبني بزاف. ما غاديش نكذب عليكم، عجبني وانا تقديت منه ماشي مرة ماشي جوج. حتى في الاخر قلت بلاتي نصور شوية، حيت ما تنلقاش فين نصور. شحال من مرة مشيت باش نصور تنلقى، تنقول زعما نلقى الدنيا شوية مدايره، ولكن تلقى دائما هو عامر، يوميا تكون عامر. لا بالله اكثرية تيكون بالليل، اكثرية هاد المحل هذا تيخدم بالليل، تيخدم بالليل بزاف. وهاد المحل قريب للبحر بزاف، هو قريب للبحر. والمنتوجات شوفوا معايا المنتوجات كلهم زوينين. كاين الروائح، وكاين بندوشات، كاين شامبوان بزاف. ها هو دابا شامبوان وبندوش، ثمن مناسب، هذا صراحة ثمن مناسب. نتمنى يعجبكم. اللي كان تما يمشي شي، الى غيشري شي حاجة يمشي يشريها تما صراحة. اللي قريب ليه هاد المحل يمشي يشري، اصلا مدينة صغيرة وكلشي زعما غادي يعرفو، مدينة صغيرة. هانتوما كلشي، الفرماج، الشكلاط، وهادشي ديال كاين ديال برا وكاين ديال هنايا. راح عجبني هادشي. هانتوما عامر، والناس ما خلاوكش فين تحرك. الناس ما شاء الله عامر، وهم ما تيسدوش حتى الصباح، حتى عاوتاني حتى الوحدة د النهار عاد تيحلو. انت الليل كامل هما ساهرين. هانتوما كلشي كاين، كلشي كاين. نتمنى تعجبكم هذا المحل. شتي وهاد شوية راه طلقت شوية شوية من كلشي، حيت الناس ما خلاونيش ندير نصور. هانتوما دابا هنا راه وقفت هنايا حيت ما لقيتش كيفاش ندير فين نتحرك، خرجت. ما عندي فين نتحرك حيت بزاف الناس بزاف. شتي ايوا جات الوقت نقول لكم الثمن ديال هادشي كله. انت تشوفوا ثمن الحبة صراحة. شتي نتوما كشر زوين. الناس شراو تبارك الله. واش الثمن ديال هادشي نقول لكم 19 درهم. 13 درهم راه زوين. وهنا في مارتيل.